السلام عليكم. قمنا اليوم بهذا النشاط الترفيهي ببداية الفصل الدراسي الثاني لقسم الإناث. قمنا اليوم بعرض فيديو للتسلية قليلا ببداية هذا الفصل الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حضرنا فيلم كثير حلو كوميدي، إن شاء الله دوما يعملوا لنا هيك نشاط حلو. اليوم عم نحضر فيديو كثير كثير حلو، يا رب كمان يعملوا لنا تم يعملوا لنا نشاطات. انبسطنا كثير بهذا الفيلم، وإن شاء الله على طول بيعملوا لنا هيك نشاطات، وكان كثير ممتع.